النهاردة هناخدكم في جولة في مكان فريد من نوعه. هنخش ونشوف ونتفرج ونقول لكم على الحكاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة احنا في مكان جديد عليكم تماما، بيعمل حاجات غريبة، ومعانا النهاردة مدام داليا سالم. ازيك يا داليا؟ اهلا بحضرتك. عاملة الحمد ايه؟ لله بخير. شهادتي فيكي مجروحة طبعا لان احنا علاقة معرفة عمر. اكتر من 20 سنة. احكي لنا بقى المكان اللي احنا فيه ده بيعمل ايه بالظبط من البداية الى يومنا المنتجات هذا. الحلوة دي. يعني اول حاجة ميرسي بجد، شكرا. الله يعني يخليك. من الناس اللي من اول ما سمعت عن الفكرة وانت بتدعمني اذا كان بافكار او يعني حاجات كتيرة. ثانك يو. ومبسوطة ان انا معاك. آم، اول حاجة، هو احنا في مكان ورشة بتصنع الخشب، بس خشب مش جاي من شجر، خشب جاي من النخل، من جريد النخل. جريد النخل. طيب من البداية بقى بتجيبي جريد النخل منين؟ طيب، هي الفكرة في انه النخل في مصر طبعا حاجة يعني عايزة اقول في انواع كتيرة، واحنا اكبر مصدر للبلح بجودة عالية. وعندنا فوق 40 مليون نخلة، غير طبعا انه في مشاريع كبيرة بتتبناها الدولة في ان هم بيدوا اراضي الناس تقدر تزرع النخل. ليه؟ لانه البلح من المنتجات المهمة في الصادرات، واحنا متهيألي ترتيبنا الثاني ولا الاول في العالم في تصدير البلح؟ الاول ده يعني اخر احصائيات الأول بتقول كده الاول. ف فاحنا بنتعامل مع مزارع تمور بتكون بتصدر تمور ذات جودة عالية. ليه؟ لأنه ده معناه إنه النخلة متربية على عز، يعني ما بيكونش فيها أمراض، ما بيكونش فيها حاجة، فبيطلع الجريد بتاعها تقدري تستخدميه، ما بيبقاش فيه خروم سوس كلام من ده. بالظبط. بتجيبيه بقى من أماكن المزارع، بتجيبيه هنا. المرحلة اللي بعديها. طيب خليني اقول معلومه قبليها عشان الناس بتفتكر النخل بيتقطع. النخل لازم كل سنه حاجه اسمها التقليم. دي اندستري، او يعني ده ناس كتيره قوي تشتغل في القصه دي. ليه لازم تتقلم؟ عشان تفضل النخله صح، يعني صحتها كويسه ومثمره. بالظبط. فاحنا مش بنقطع النخله، احنا بنشتغل مع المقلماتيه بيقلموا ويدونا الجريد. كل نخله ممكن يطلع منها 20 جريدايه، اللي هي زي كده الريش بتاعت اللحمه يا جماعه. بالظبط. هي الورقه بتاعتها تحفه، وقايم عليها صناعات كتير. وكان الهدف لما انا ابتديت انه كلها حرف ومفيش حاجه زي ما بقول ادد فاليو، يعني مفيش حاجه اللي هو نقدر برودكت ذات قيمه مضافه يقدر يدخل دخل، يقدر يدخل في صناعات اخرى. فهو بيطلع منه الخوص، كلنا اكيد عارفين الخوص اللي بيتعمل منه كل زبده الغسيل وحاجات كتيره. والجريده انا دايما بقول ده، انا في بيت جدتي الكراسي الجريد في البلكونه دي كانت متربيه عليها. بتيجي دايما من الفيوم، ويعني الفيوم متهيألي اكبر مكان طبعا كان بيصنع الاقفاص، سواء الاقفاص او الكراسي والترابيزات بتاعه الجناين. ده حقيقي. فالكرسيين والترابيزه دولت ده اساسي، ده اساسي. ولما ابتديت يعني اقرا في الموضوع، انا بحب جدا البحث العلمي، يعني انه غير لو رحت اللوفر موجود الجريد، فهو عايش لغايه دلوقتي. ودي حاجه انا يعني موجوده في التراث بتاعنا، وصناعه تقليديه مصريه، تراث فعلا. بالظبط. انا باخد الجريد، والجريد بيجي هنا بيرجع نعالجه تاني. كنا يعني عندنا مع وزاره الزراعه رحنا لهم وعملنا كده شويه اجتماعات، فادونا حاجه بتقدر تقضي على السوسه لو فيها سوس او طبعا حاجه. طبعا. وبعد كده بيحصل تنشيف. المفروض التنشيف لو يعني ان شاء الله لو انتاج اكبر لازم يكون في مجففات صناعيه بقى كبيره يعني. احنا لغايه دلوقتي هي في الشمس. هنيجي للاحلام في الاخر يا مدام داليا. طيب. هنيجي لاحلامك الكامله في الاخر. هتكلم على الوضع الحالي. فاحنا بننشف في اوبن اريا، في مكان مفتوح مشمس، بالظبط، جيد التهويه، الكلام ده كله. طبعا لازم تكون بطريقه معينه، ما تقدرش تكون بتحطه على الارض على طول عشان ما يلقطش برده تاني اي على روافع خشب او حاجه يعني. بالظبط. كويس. وبعد لما بيتجفف
بعد لما بيتجفف بيدخل عندنا مرحلتين في التصنيع، اللي هو ان احنا نجهز الخامه. بمعنى ايه؟ انه الخامه دي بتدخل تخانات عشان اقدر اعمل منها سدايب. مكن تخانه عادي جدا اللي هتشوفوها على يمين الشاشه. التخانه احب اقول انه الحاجات اللي احنا بنستخدم بيها هي زي اي مجموعه بتاعت نجار، بس احنا بنعمل عليها تعديل، لانه زي ما حضرتك عارف وشفت الجريد بيقولوا كده ايه، عافيه على المكن، عافيه على الشفرات بتاع المكن كمان. مش بتبوظ، بتتلم زي ما بيقولوا بسرعه. فحاجتين احنا اشتغلنا عليهم يعني في بتدخليه تخانه، بنعمل خراطه، وخراطه بعد كده عشان تعملي الحاجات اللي زي كده. تمام. وده كده عندنا الورشه، في ورشه مسؤوله عن تجهيز يعني الماده الخام، الماده الخام للمنتجات الديكوريه بعد كده. تمام. فعندنا خراطه وتخانه. تيجي هنا بتدخل في اوكي، الخراطه ليها تصميمات معينه فبتتشق ونقدر نعمل بيها تجليد اي حاجه، او نعمل منها وحدات اضاءه، اي حاجه هي كانها ارابيسك زي كده، ارابيسك بالمنظر ده او بالمنظر ده بالظبط. ده كله 100% جريد. تمام. وطبعا وزنه كويس، ممكن يتلون اي لون من اول الوان لون الجريد. يعني معنى كده ان في مرحله بعد التجميع، في الاول في ديزاين، في تصميم، وبعد كده بتجمعي، وبعد كده بتصنفري، وبعد كده اجراءات النجار عاديه جدا. بالظبط. هو خشب، فالتصميم هو اللي بيفرض علينا بقى احنا هنعمل ايه. فاحنا احلامنا كبيره يعني، وعاملين تعاون السنه دي مع جامعه مهمه في هولندا في ايندهوفن، بسبب ان احنا عايزين نعمل تصميمات كمان تقدر تتصدر ويكون فيها روح. انت بتصدري فعلا؟ لا لسه. كله استهلاك محلي. بالظبط. مين اكتر المستهلكين او العملاء بتوعك؟ هل هم مصريين ولا اجانب؟ الاثنين. انا بجد انا مش عايزه اقول لك انه ساعات بحس ان انا اعرف كل عميل يمكن اشترى مننا، لانه الناس بتبقى عندها اسئله كل مره، هم بيعجبهم المنتج وبيثير عندهم كرياز يعني فضول ان هو عايز يعرف ايه ده. تمام. انا عايز اسالك سؤال، انت خريجه ايه اصلا؟ انا عارف بس انا عايز اقول للساده المشاهدين يعني. والله اول حاجه انا خريجه تجاره خارجيه. اوكي. وبعد كده عملت الماجستير بتاعي في ما يسمى بالسوشيال انتربرايز. اوكي. ازاي اي مؤسسه يكون ليها بعد اجتماعي. تمام. بالظبط. وبعد كده انا محبه جدا. ايه اللي وجهك للمجال ده؟ وانا عارف بس عايزين الناس تعرف. اول شغلانه اشتغلتيها كانت فين؟ اول شغلانه كانت من خلال حاجه اسمها مستشار التبادل بين الشمال والجنوب، بالتعاون مع جمعيه ايطاليه وجمعيات مصريه اهليه في جميع انحاء الجمهوريه لتنميه الحرف اليدويه التقليديه المصريه. جريد، قماش، نسيج، تطريز، فضه، سيوه، مفيش محافظه في مصر. شويه اسماء للهيئات الايطاليه اللي عملت شغل في مصر يا جماعه، سواء الهيئه اللي كانت داليا بتشتغل فيها من خلال مستشار التبادل كان اسمها كوسبي، وكان في موفيموندو، وفي موفيمنتو ايكونوميتا، وفي اي بي اس، وفي مايس، وفي تشيس. كل دول خدموا الصناعات التقليديه التراثيه المصريه. وبعد كده دي بدايتي. وبعد كده رجعنا تاني، كان لينا لقاء في مركز تحديث الصناعه، ودي كانت برضو محطه مهمه جدا في حياتي، لانه كنت عارفه يعني ايه في ممكن حرفه تقدر تبقى ليها بعد صناعي وتقدر تدخل في التصدير ويكون في انتاج. دي كانت حاجه مبهره جدا بالنسبه لي، لان انا دخلت مصانع زي ما انت عارف بالتالي ما فيش كل حاجه، يعني اساس، قماش، منتجات زراعيه، كتير. كل حاجه. انت اسم الشركه ايه؟ اسمها شركه هيكوب فور سستينبل ديزاينز. هسيب لكم اللينك بتاع السايت بتاع الشركه بتاعت داليا، وهتشوفوا فيها تصميمات غير اللي انا هوريها لكم في الفيديو.
هنوريها لكم خلال تصوير في المكان. لكن عايز اسالك عن دي البدايه، النهايه ايه؟ الاحلام ايه؟ يعني يعني انت دلوقتي بتعملي تصميمات وبتعملي الحاجات الديكوريه الجميله اللي احنا هنستعرضها خلال الفيديو، لكن ايه الحلم الاكبر بعد كده؟ اعتقد انه هيكون مقياس نجاح ليا ما بيني وما بين نفسي ان احنا لازم يكون عندنا مصنع، والمصنع يقدر ينتج الواح مسطحات مكبوسه تقدر تدخل، ما يكونش بس بيخدم البراند بتاعي بس، اي نجار اي عايز براند استفهم معنى كده ان الجريد هيتفرم ويطبخ بالغيره بالمواد الاضافيه اللي هي تكون امنه والكلام ده، وبعد كده يتكبس ويطلع مسطح او بانل زي ما بنقول اللي هو 244 122 طبعا لوح، عشان ده لوح خشب عادي، خشب تقدر تدخله في حاجات كتيره قوي. يعني عايزه اقول لك انا بنتكلم مع ناس دلوقتي ازاي تعمل منه الظرف بتاعه المطابخ، ازاي يقدر يدخل كلادنج. هو احنا بنعمل بيه دلوقتي تجليد، احنا بنعمل مقاسات صغيره، احنا ما بنفرمش. هو في نوعين من يعني احنا عايزين نفرم، وفي كمان النوع اللي زي اللي هو زي كده بالظبط تجميع بالمنظر ده بيتجمع. ده بيبقى خشب بيصنف يعني خشب سوليد وود. التاني ما بيعتبرش سوليد وود، فالسوليد وود دوت بيبقى خشب متجمع مش حاجات مفرومه. وده برضو ليه المكن بتاعه زي ما بيعملوا شرق اسيا زي ما احنا عارفين في البامبو بالظبط اللي بيتعمل منه كل حاجه ارضيات، ده بيستخدموا التكنيك ده. طيب الخليج الخليج متجه اكتر للفرم تمام. هل عندنا مصانع في مصر بتنتج مسطحات من جريد النخل؟ لا. مين اول مصنع؟ اتمنى يعني اتمنى يعني القعده الجايه بتاعتنا تكون في المصنع بقى ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. انت عندك ايه معدات هنا بتشتغلي بيها؟ معدات النجاره بقى العاديه. يعني هقول ايه، الرابول، منشار، الحاجات الصنفره، الفاره، الدباسه، القمط، يعني الحاجات بتاعت اي قمط. يا جماعه بتتكلم لغه النجارين عادي جدا. اتعلمت يعني دلوقتي بقالي اكتر من 4 سنين. والدهانات برضه هنا ولا بتعمليها في ورشه خارجيه؟ الدهانات لا، الدهانات هنا الدهانات هنا عندنا حد مسؤول عن الدهانات. يعني احنا بنحاول على قد ما نقدر الحاجات الصغيره تكون مدهونه حاجات طبيعيه، الحاجات اللي بتخرج بقى بتبقى على البحر او طبعا حاجات اوت دور لازم بقى بتاخد دهانات بلاستيك، يعني علشان تبقى في حمايه، طبقه حمايه، عشان الناس بتسالني كتير يعني في القصه دي. طيب ايه اللي معطلك عن تحقيق حلمك؟ اللي معطلني عن تحقيق حلمي هو ان انا دلوقتي بسعى في ان انا اخد حقوق ملكيه فكريه واخد شهادات. دي هتبقى نقطه البدايه، شهاده عشان لما اقول لك دي اروح لحضرتك واقول لك وانت بتعمل النجاره بتاعتك حد طلب حاجه كهوايه او كحرفه هيبقى معاه شهاده الدنسيتي بتاعتها قد ايه، بتعالج قد ايه للمويستر، الرطوبه، انت عارف ده المعدلات كلها، الارقام القياسيه بتاعت المواصفه بتاعت المنتج. وايه تاني؟ والحقوق الملكيه الفكريه، لانه ما فيش حد لغايه دلوقتي. ده معناه ان في ممكن تقدري تضخي استثمارات ماليه؟ طبعا ده هيفرق طبعا. اقدر اطلب لانه دي حاجه ما حدش بيعملها. يعني انت بتدوري على مستثمر طبعا يستثمر في الكلام ده. يستثمر. هل الاستثمار ممكن يكون نوعي ومادي؟ يعني انا برضو برحب بالناس حد يكون عنده عايزه اقول لك حد يكون عنده فكره مثلا مصنع، لا يقدر يدخل بمصنع، حد يكون شاطر قوي في الماركتنج. خلي بالك الحاجات دي بتبقى مكلف، حد عنده ديستريبيوشن شانلز، عنده محلات كبيره عايز يعرض حاجاتنا. يعني طبعا الاستثمار نوعين يعني، فانا بقول ان انا دايما حتى لو حد عنده يعني حاجه يقدر يساعد بيها احنا بنرحب جدا. سؤال اخير عايز اساله لك، المنتجات دي تخش اوروبا؟ وزاره الزراعه تسمح بيها؟ واوروبا وامريكا والكلام ده؟ طبعا، عشان كده بقول لك الشهادات. عايزه اقول لك بجد بدون مبالغه، من اول كندا، المغرب، الخليج، كله
كله، بس لازم يبقى معايا شهاده. هو دلوقتي بيسافر لازم، يعني لما بعتنا هولندا كان معانا ورقه، يعني لان ده بتثبت ان ده امن وطبيعي وما المواد المستخدمه فيه كذا وكذا وكذا بالظبط. وكذا. ما فيش حاجه، حتى الورش بقول لك جامعه ما قدروش يشتغلوا بيها غير لما ابعت بيقول ان ما فيش مواد سامه، لانهم عندهم مسؤوليه الستودنتس، ما تقدرش تعمل كده وتقوم حاطط ايدك في بقك. بالظبط. بس فده مهم. انت عدد العاملين معاكي بدايه من المصممين، المهندسين، المسوقين، الاخوه زملائي الاعزاء الصنايعيه، كم واحد تقريبا؟ احنا دلوقتي اعتقد مثلا 18 19 واحد. 18 19 واحد يعني. والمكان اللي احنا فيه ده انت مأجره طبعا؟ سواء هنا او التجفيف او كله متأجر. كله ده ايجار، بس احنا بندخل بنوضب المكان. ويعني ان شاء الله عايزين نعمل المكان ده، ما عندناش شوروم، انا عايزه اعمله في مكان الشغل. حاسه ان دي هتكون فكره كويسه، يعني انا مش عايزه اروح عايزه العميل او المهندس او المعماري يجي يشوف على الطبيعه ويبص ويشوف ورا ويشوف الناس شغاله ازاي. احنا ما قلناش احنا فين. احنا في حته رائعه الجمال، احنا قدامنا بالظبط هرم سقاره لو بصيت من هنا، ورانا كل مزارع واراضي زراعيه، البدرشين ودهشور، كل دي خضره. يعني منطقه جميله وتراثيه يعني الشغل من وحي المنطقه كمان. وطبعا ما اكتر النخل في سقاره يا جماعه. وانا جاي طبعا نخل قعدت اقول هاخد جريده وانا رايح لمدام داليا. لا وانت راجع بقى يا ريت بقى، يعني ده بقى يعني تاخد بقى يعني تشتغل كده، هشتغل بيها واطلع لك. ممكن اعمل منها ساعه يا جماعه. ايوه. واعملها بالدومينو زي ما انا عملتها قبل كده، الارقام بتاعتها تبقى دومينو. ايه رايك؟ ده شرف ليا. واحفر لها. ايه رايكم؟ تمام. طيب ان شاء الله يا داليا هصور معاكي المره الجايه باذن الله، لان داليا نموذج للسيده المصريه، سيده الاعمال المصريه، لابسه عفريته يا جماعه، لابسه عفريته في مكان الشغل يعني. نموذج يجب ان نحترمه وندعمه. وان شاء الله المره الجايه التسجيل هيكون في المصنع باذن الله ان شاء الله. انا بشكرك جدا على وقتك يا داليا، وبشكرك على الاستضافه الحلوه دي. انا بشكرك. وان شاء الله لينا لقاء تاني مع داليا. شكرا ليكم. كنت معاكم احمد رأفت، قناه نجارة.com.